المزمور 32. سعدات هذاك اللي تغفرت ليه المعصية ديالو وتستر الذنب ديالو. سعدات بنادم اللي ما كيحاسبوش الرب على الذنب ديالو وقلبه ما فيه غش. ملي انا سكت على ذنوبي رشاو عظامي بالتنهاد طول النهار، حيت العقاب ديالك تقل عليا نهار وليل، حتى دباليت بحال الربيع بالحر الصيف. عليها اعترفت ليك بذنبي وما خبيتش الاثم ديالي. قلت غنعترف بالمعصيات ديالي للرب، وانت غفرتي لي الاثم د المعصية ديالي. هادشي علاش غيصلي لك كل واحد كيتقاك في وقت المحنة، واخا يفيض المال كتير راه ما غيوصلوش. انت كتسترني ومن المحنة كتحفظني، وانا كنرنم بسباب النجا ديالك اللي داير بيا. غنعلمك وغنرشدك للطريق اللي غتمشي فيها، غنصحك وغنخلي عيني عليك. ما تكونش بحال العود ولا بحال البغل بلا فهامه، اللي خاصهم اللجام والحبل باش يتحكموا ويطيعوا. شحال كتار المحاين د المشرار، اما اللي كيتيق في الرب الرحمة دايرة به من كل جهة. فرحوا وسعدوا بالرب اكاع اللي متقيينو، غوتوا بالفرحه اكاع اللي قلبهم زوين.